تحياتي للجميع، معكم الدكتورة بدور. أغلبنا بهذا الجو الشتوي عم ينصاب بنزلات البرد والزكام، واللي عم تترافق أحيانا مع سعال أو كحة مزعجة. طبعا هذا السعال إما عم يكون من النوع المنتج، يعني اللي بيحتوي على بلغم، أو عم يكون من النوع الجاف. ولكن الأغلب إنه السعال المترافق مع زكام هو سعال من النوع اللي بيحتوي على بلغم. وللأسف أحيانا عم يكون هذا السعال مزعج كتير وعم يستمر لفترة طويلة حتى بعد انتهاء أعراض الزكام. وطبعا بهذا الوقت هي أكثر شكاية عم نشوفها من المرضى، إنه السعال عم يزعجني أو البلغم عم يزعجني أو سعالي عم يستمر لفترة طويلة وما عم يتحسن. لذلك بفيديو اليوم رح نحكي عن السعال بشكل عام، رح نحكي عن أفضل الأدوية اللي ممكن تخفف لنا السعال سواء من النوع الجاف أو من النوع اللي بيحتوي على بلغم، وطبعا مع أفضل المشروبات العشبية الساخنة المخصصة لتهدي السعال ولتعالج مشاكل الصدر. طيب بالبداية ليش الإنسان بيسعل؟ طبعا الإنسان بيسعل ليطلع المواد المحسسة أو المواد الغريبة اللي بتدخل على الجهاز التنفسي، أو ليطلع البلغم، واللي هو مخاط بيفرزه الجهاز التنفسي كردة فعل عن الالتهاب أو عن التهيج. كون البلغم بيلتصق بالجراثيم وبيمنع تدخل على الرئتين وبيطلعها خارج الجسم، يعني البلغم بيحمي الجهاز التنفسي. وطبعا هالسعال له نوعين، إما سعال مزمن واللي هو السعال اللي بيستمر لفترة طويلة، وطبعا له أسباب كتيرة مثل سعال المدخنين، الأشخاص اللي عندهم مرض ربو مزمن، أو نتيجة الإصابة مثلا بحموضة المعدة والقلس، هذا الشيء بيسبب سعال جاف، أو نتيجة تناول مثلا أدوية الضغط، أو ممكن من التهاب الجيوب المزمن. طبعا مرضى الجيوب بيصير عندهم ارتجاع للمخاط للخلف، وهذا الشيء بيعمل لهم سعال، أو نتيجة أمراض الرئة المزمنة وغيرها من الأمراض. أيضا عندنا النوع الثاني هو السعال الحاد اللي بيستمر لأقل من 3 أسابيع، وكمان أسبابه كثيرة مثلا مثل الالتهاب أو مثل الحساسية أو مثل الإصابة بنزلات البرد والإنفلونزا، واللي هو موضوع فيديو اليوم. وبالنسبة لعلاج هذا النوع من السعال، يعني السعال الحاد اللي بيسبب الزكام واللي بيبدأ بألم حلق بعدين بيكمل بسيلان أنف وعطاس وسعال، فإذا كانت سعلتك من النوع اللي بيحتوي على بلغم، أول شيء لازم تعمله إنه ما تاخد دواء قاطع للسعال. طبعا أغلب الأشخاص إذا كان عندهم سعال مع بلغم بيتوجهوا على الصيدليات وبيطلبوا دواء يقطع لهم السعال. طبعا هذا الشيء كتير خطأ، لأنه إذا قطعت السعال هذا بيعني بقاء البلغم جوا صدرك وممكن يسبب لك ذات الرئة. لذلك الأفضل إنه تخلي هالمفرزات تطلع لحتى تنظف لك الرئتين. فأول شيء لازم تعمله بهاي الحالة إنه تشرب مي بكميات كافية، هذا الشيء بيميع لك المفرزات المخاطية وبيسهل خروجها من الجسم. وتاخد أدوية سعال بتحتوي على خلاصة الزعتر الأخضر أو على خلاصة اللبلاب، كون هالخلاصتين بيميعوا المفرزات المخاطية، يعني بيميعوا البلغم، بيسهلوا خروجه من الجسم، فهي مقشعات لطيفة. أيضا بيفتحوا المجاري التنفسية، ومن فوائدهم الكتير منيحة إنها بتخفف تشنجات الصدر. كتير أشخاص بتشتكي إنه بعد السعال عم يصير عندي تشنج وألم بالقفص الصدري، فدور هي الشرابات إنه تخفف لك تشنجات الصدر، وأيضا دورها إنه تطلع لك البلغم من الصدر وتنظف لك الرئتين. طبعا هدول الشرابات بيناسبوا المرضعات، بيناسبوا كبار السن، بيناسبوا الأطفال، أيضا الأشخاص العاديين، وبيناسبوا الأشخاص اللي عندهم أمراض مزمنة. بالنسبة للأشخاص اللي عندهم مرض السكري فلازم يركزوا إنه هالشرابات ما تحتوي على مادة السكر، أو تاخدوا مثلا مذيبات البلغم اللي بيتوفروا بالصيدليات بأشكال متعددة وما بيحتاجوا لوصفات طبية. طبعا مذيبات البلغم رح يساعدوكم كتير بعلاج السعال المصحوب ببلغم، كونهم بفككوا المخاط، بيسهلوا خروجه من الجسم، يعني بيقشعوا بلطف وبينظفوا الصدر. وطبعا مثل ما حكينا بيتوفروا بأشكال متعددة، بيحتووا على مواد أهم أسيتيل سيستين كتير مفيدة للتخلص من البلغم، أو مادة الكاربوسيستين، أو ممكن مادة الأمبروكسول أو الجوافنزين اللي هي مقشع لطيف بنظف الصدر. بس طبعا بدنا ننتبه إنه إذا كانت سعلتنا مع بلغم ولكن هي السعلة عم تسبب لنا تخريش، يعني سعال ورا سعال، فبهي الحالة ممكن ناخد شرابات سعال تحتوي على مواد قاطعة للسعال مثل مادة الدكستروميتورفين. وهي بالنسبة لعلاج السعال المصحوب بالبلغم، مثل ما حكينا ممكن ناخد شرابات الزعتر أو شرابات اللبلاب أو مذيبات البلغم. أما إذا كانت سعلتكم من النوع الجاف، يعني من النوع اللي ما بيحتوي على بلغم،
فبهي الحالة فيكم تاخدوا شرابات قاطعة للسعال تحتوي على مادة الدكستروميثورفان. وإذا كانت سعلتكم من النوع التحسسي يعني اللي بتتهيج على الروائح، على العطور أو على مسببات التحسس، فحبة أنتي هستامين قبل النوم كتير رح تساعدكم بعلاج السعلة التحسسية. وطبعا بدي أذكر شيء مهم إنه أقراص المص اللي بتحتوي على المانيتول والأوكاليبتوس والعسل كتير رح تخفف لكم السعال، كونها رح تخفف البلغم وتحله، رح تفتح النفس ورح تهدي لكم السعلة. وطبعا العلاجات الطبيعية رح تساعدكم كتير بموضوع السعال، وأهم علاج طبيعي رح نحكي عنه هو العسل. طبعا العسل هو أقوى دواء ليخفف السعال، كونه بديل عن الصادات الحيوية. يعني أنت لما عندك سعال ما بتعرف منشأه فيروسي أو بكتيري، مالك مضطر فورا تاخد صاد حيوي وتعاني من شوية آثار جانبية. ممكن مثلا تاخد العسل كونه بديل عن الصادات الحيوية وماله آثار جانبية. طيب كيف فينا ناخد العسل؟ أما ممكن ناخد ملعقة عسل قبل النوم، كتير رح تساعدنا إنه نخفف سعال وننام بعمق. أو ممكن نضيف العسل لمشروب عشبي ساخن، مثل إنه نضيف العسل لمشروب مغلي الزنجبيل مع مثلا الليمون. الزنجبيل مثل ما بنعرف إنه هو مضاد للالتهاب، كتير بيساعدنا بعلاج موضوع السعلة الجافة. والليمون أيضا بخفف البلغم وبيرفع المناعة، فمغلي الزنجبيل مع الليمون مع العسل كتير بيساعدكم بعلاج السعلة بأنواعها. أو ممكن مثلا نضيف ملعقة عسل لمغلي البابونج. طبعا البابونج كتير ممتاز لعلاج مشاكل الصدر، بخفف الاحتقان، بخفف السعلة وبيفتح النفس. بس لحتى ناخد فوائد البابونج مثل ما حكينا لازم نستنشق أبخرة البابونج قبل ما نشربه، وبعدين بنضيف عليه ملعقة عسل وبنشربه. أو ممكن مثلا تضيفوا ملعقتين من العسل لكوب مي فاترة، وتضيفوا عليها ملعقتين من عصير الليمون وتحركوهم، وتاخدوا منهم أيضا ملعقتين كل 3 ساعات. هذا الشيء كتير رح يساعدكم إنه تخففوا الالتهاب، تخففوا البلغم وتخففوا السعال. وأيضا من المشروبات العشبية الساخنة اللي بتساعدكم كتير بموضوع السعال هو شاي النعنع، أو مثلا مغلي النعنع بنسميه، كونه بيفتح النفس وبيخفف السعال. طبعا مغلي النعنع أيضا رح نستنشق أبخرته قبل ما نشربه وبعدين رح نشربه. وعنا أيضا مغلي اليانسون، مغلي الزعتر الأخضر، اللي بيساعدوا كتير لطرد البلغم وبيخففوا السعال. وطبعا دائما في عندي لكم شوية نصائح بتساعدكم كتير بعلاج موضوع السعال، مثل الغرغرة بالمي والملح، كتير رح تهديلكم من التهاب الحلق اللي بيسبب سعال. وأيضا اغسلوا أنفكم بمحلول ملحي أو ببخاخات المي والملح المتوفرة بالصيدليات، كتير رح تساعدكم إنه ترققوا المخاط وتسهلوا خروجه من الجسم، وتنظفوا المجاري التنفسية وأيضا تفتحوا المجاري التنفسية. مثل ما حكينا اشربوا مي بكميات كافية أيضا لتميعوا المفرزات المخاطية وتسهلوا خروجها من الجسم. اشربوا مشروبات عشبية ساخنة كتير رح تساعدكم بموضوع السعال. خففوا تدخين، بعدوا عن المصابين قدر المستطاع، واسعلوا واعتصوا بمحرمة. طبعا هذا الشيء لحتى تحموا نفسكم وتحموا غيركم من السعال. وهيك بنكون حكينا اليوم عن موضوع السعال بشكل عام، تعرفنا على أنواعه وتعرفنا كيف منعالج السعلة مع البلغم، كيف منعالج السعلة الجافة والسعلة التحسسية، وتعرفنا على أفضل المشروبات المخصصة لحتى توقف لنا السعال. طبعا مثل العادة بتمنى لكم شتوية حلوة خالية من الأمراض. بتمنى الفيديو يكون عجبكم، وطبعا أي سؤال أو استفسار عن أي دواء اكتبوا لي ضمن التعليقات ورح أجاوبكم. لايك على الفيديو تنوصل معلومتنا لأكبر قدر من الناس، اشتراك بالقناة، وانتظروني بالفيديوهات القادمة.